هو mais كاين الرجال خاوتي، كاين الرجال في اوروبا، اقسم بالله العظيم، خصوصا المغاربة خاوتي، والله لا زعام. والله. والله العظيم خاوتي، خلينا من العنصرية تاع السياسة ومن وكاع، والله غير ينصابوا في الغربة خاوتي، اقسم بالله. ماشي نقول الجزائريين تاعنا لا لا، ولا التوانسة ولا هكا ولا، مش هاي مغربي خويا، والله ما يدرق عليك، يوري لك، ما يخليكش مغمد. وانا مغربي خويا، dédicace ليه، هو اللي بعثني هنا لاسبانيا، قال لي الجيل روح ريقل امورك، روح، قال لي ارقد في التروطوار وريقل امورك، كاش ما خصك راني هنا، خصك دراهم، والله لا مغربي قال لي خصك دراهم انا نبعث لك. انا راني نقول لك اقسم بالله لا مغربي هو اللي بعثني لاليكانتي وقال لي خصك دراهم، شاشي خويا، قال لي خصك دراهم انا نبعث لك. هو يسكن هنا في اليكونت؟ لا، يسكن في باري. في باريس. عنده la famille تاعو في مورسيا. قلت له خويا الله يحفظك، قلت له انا تاكل على ذراعي، قلت له انا نخدم تاكل على ذراعي plaisir. ونجيبها برا normal، نبات برا نجيبها برا، ما تقلقيش عليا امي، ما راني عايش اي لابيا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، ان شاء الله نجي نشوفك في الخير. ان شاء الله. والحمد لله راني مع خوتي هنايا جزائريين، واحد من سطيف، واحد من البرج، واحد شلفاوي، واحد شاوي، واحد سطيفي، واحد برجي، الحمد لله كل واحد منين، ايه خاوه خاوه، جزائريين ومتفاهمين.